ان شاء الله النهارده هنحل اختبار 2 في اختبارات شهر اكتوبر برضو. في السؤال الاول بيقول ان الالف د الى الالف ب بتساوي 3/5، فده معناه ان الالف د على الالف باء بتساوي 3/5. ويقول لك ان الدال ه بيوازي الب ج، الدال ه بيوازي الب ج. فقلنا السين بكام؟ السين طبعا جوه الالف ه وجوه اله ج، فمحتاجين نطلعها بكام. طبعا المثلثين عندك المثلثين الف د ه او بيشابه المثلث الف ب ج، ودي خلاص بقى خبرة، يعني خلاص بقى الزاوية دي بتساوي الزاوية دي بالتناظر، والزاوية دي بتساوي الزاوية دي بالتناظر، والزاوية دي زاوية مشتركة، فهتلاقي المثلثين بيشابهوا بعض. وينتج ايه بقى؟ ينتج ان الالف د على الالف ب اللي هو مديها لك اصلا بكام؟ ب3/5 بتساوي الدال ه على الايه؟ الب ج، ودي اللي هي لا هو مديها لك ولا هو عايزها، وبتساوي برضو الالف ه على الالف ج، الالف ه على الالف ج. فالمفروض ان كده الالف د على الالف ب بتساوي 3/5، والمفروض ان الالف ه على الالف ج، الالف ه عبارة عن 2 س زائد 1، ماليش دعوة بكتبها زي ما هي، والالف ج كلها عبارة عن الف ه زائد اله ج، يعني عبارة عن 2 س زائد 1 زائد السين زائد ايه؟ 3، س زائد 3. فمن هنا كده 3/5 بتساوي 2 س زائد 1، كده كده مش في حاجة تتجمع عليها دلوقتي هنسيبها، و2 س زائد س بكام؟ ب3 س، والواحد زائد 3 بكام؟ ب4. بعد كده هنعمل مقص، المقص دوت هينتج لي ايه؟ ان التلاتة عايز اضرب 3 في 3 س زائد 4 واساويها ب5 في 2 س زائد 1. فالمفروض كده ان 3 في 3 ب9 س، و3 في 4 بكام؟ ب12، بتساوي 5 في 2 س ب10 س زائد 5 في 1 بكام؟ ب5. فمن هنا كده ال9 س دي هتعدي ليساوي، هتروح لل10 س، يعني تبقى 10 س ناقص 9، فيبقى هنا في ايه؟ في س، وهنا 12 ناقص 5 بتساوي 7، فكده الس بتساوي كام؟ بتساوي 7، يعني الإجابة رقم د. تمام. بعد كده رقم 2 في اختر في الشكل المقابل الب د بيساوي كام؟ الب د بتساوي كام؟ المفروض برضو ان في المثلثين أ د ه وأ ج ب، هو قايل لك ان الزاوية دي بتساوي الزاوية دي، ودي زاوية مشتركة. تمام. فأكيد طبعا الزاوية دي بتساوي الزاوية دي، خلاص بقى كده المثلثين متشابهين. بس مين بقى المثلثين المتشابهين في رقم 2 دي؟ المثلث أ د ه بيشابه المثلث أ برضو، لأن أ دي زاوية مشتركة، والدال في الصغير بتقابل أو بتناظر يعني الجيم في المثلث الكبير، يبقى هكتب بعد الألف ج زي ما أنا كتبت بعد الألف هنا د، وبعد كده الزاوية اللي باقية مين؟ ب. فهينتج إيه عندك؟ هينتج إن الألف د على الألف ج بتساوي الدال ه على الجيم ب بتساوي الألف ه ألف ه على الألف ب. تمام. فاحنا الألف د معانا ب4، والألف ج كلها بكام؟ الألف ج كلها ب5 زائد 3، يعني الألف ج كلها بكام؟ ب8 سنتي. يعني أقول له كده إن الألف د ب4 على الألف ج ب8 بتساوي الدال ه والجيم ب، لا هو طالبها ولا هو
ولا هو مديها لك ولا هو عايزها يعني. فكده هنساوي الألف ه عبارة عن الألف ه عبارة عن 5، هكتب هنا 5، والألف ب عبارة عن ألف د زائد د ب اللي هو طالبها يعني، فتبقى عبارة عن 4 زائد الب ايه؟ الب د. فكده 5 في 8 بتساوي 4 في 4 زائد ب د. فالمفروض إن هنعملها الناحية دي كده 4 في 4 زائد ب د هتساوي 5 في الكام؟ في 8. ف4 في 4 16 زائد 4 ب د بتساوي 5 في 8 بكام؟ ب40. يبقى كده 4 ب د بتساوي 40 ناقص 16. فكده 4 ب د هتساوي 40 ناقص 16 ب24 تقريبا. 40 ناقص 16 ب24. فكده هنقسم المعادلة دي على 4 عشان خاطر احنا عايزين الب د لوحدها. فالب د هتساوي 24 على 4 فيها كام؟ 6 سنتي. يبقى كده الإجابة رقم ب. ندخل على مسألة رقم 3. يقول لك مسألة 3 رقم 3 ديت رخمة شوية. بيقول لك في الشكل المقابل إذا كان قياس زاوية د ألف ب ألف ب اللي هي دي بتساوي قياس زاوية ج اللي هي دي، تمام؟ ومديلك شوية أطوال ومش مديلك أي حاجة تانية. بيقول لك أوجد قيمة س اللي هي الألف إيه؟ الألف ج. بص، المثلث ألف ج د مستحيل إنه يتشابه مع المثلث ألف د ج. ليه بقى مستحيل؟ لأن في زاوية في المثلث ألف د ج زاوية إيه؟ منفرجة، باينة أوي إنها زاوية منفرجة. فالزاوية المنفرجة ألف د ب دي لو هيبقى فيه تشابه، يعني لو هيبقى فيه تشابه فأكيد هيبقى فيه تشابه بينها وبين الزاوية المنفرجة دي كلها كده، دي كلها. بمعنى إيه؟ بمعنى إن أنت لو قلت مثلا، لو قلت إن المثلث مثلا ألف، المثلث ده كبير ألف ج ب، ألف ج ب هيتشابه مع مثلث تاني، فهيبقى المثلث مين؟ الزاوية ب. لو انت شبهت المثلث ده ألف ب د بالمثلث ألف ج ب، فالزاوية ب دي زاوية مشتركة، وهو قايل لك معلومة بتاعت إن الزاوية ب ألف د أو د ألف ب يعني دي بتساوي قياس زاوية ج، والزاوية ب دي زاوية مشتركة. فأنت طالما كتبت الب في الآخر يبقى لازم تكتب برضو الب هنا، لأن الب دي زاوية مشتركة، تمام؟ والمفروض إن الزاوية ج هو قال لك إن هي بتساوي الزاوية في المثلث الصغير مين؟ د ألف ب، فهي تعتبر اسمها ألف بالنسبة للمثلث الصغير. فهكتب هنا قصاد الجيم هكتب هنا ألف، وكده هيتبقى لك في المثلث الصغير الزاوية مين؟ الزاوية د. فيبقى كده المثلث ألف ج ب، ألف ج ب الكبير بيشابه المثلث د ألف ب الصغير. هينتج إيه بقى؟ هينتج إن الألف ج على الدال ألف بتساوي الجيم ب على الألف ب بتساوي الألف ب برضو على الدال ب. حلو. الألف ج دي بسين، الألف ج دي قيمتها بسين، والدال ألف، الدال ألف بكام؟ ب12، تمام؟ بتساوي الجيم ب. الجيم ب مش معاك لأن الضلع ده مش معاك، عشان تجيب الجيم ب فأنت محتاج الجيم د فمش معاك. الألف ب معاك بس هو أصلا مش طالب حاجة الناحية دي يعني. لو كملت الألف ب بتساوي 18 في النسبة التالتة دي يعني، يبقى 18 على الدال ب بكام؟ ب9، تمام؟ فكده قبل ما تعمل مقص يعني لو اختصرت على 9 فيها الواحد على 9 فيها الاتنين، يبقى انت عندك النسبة دي هي 2 إلى 1. فكده هتعمل مقص هيطلع ان السين في 1 اللي هي
س بتساوي 2 في 12 اللي هي بكام؟ 2 في 12 بتساوي 24. يبقى س بتساوي 24 سنتي، فالإجابة هتبقى رقم د. تمام؟ ندخل على هنمسح الكلام ده كله الأول، بعدين ندخل على رقم 4. بيقول إيه بقى في رقم 4؟ بيقول لك في الشكل المقابل أ ب ج مثلث قائم. أ ب ج مثلث قائم في الزاوية أ، وفي الألف د عمود، يعني عمودي على الب ج، والألف ب بتساوي 30 سنتي، والدال ج بتساوي 32 سنتي، والب د اللي هي س، والألف د اللي هي الصاد. وعايز منك خد بالك برضو، عايز منك الس زائد الصاد، يعني هات الس لوحدها واعرف بكام، وهات الصاد لوحدها بكام، وفي الآخر اجمعهم على بعض. تمام؟ فالمفروض إن طالما المثلث قائم ونزل منه عمود على قاعدة، فالمفروض إن الثلاث مثلثات دول متشابهين، وعرفنا إن بينتج حاجات كتير. خلينا بس نستفيد من الحاجات اللي عندنا. أولا بينتج إن الألف ب تربيع بتساوي الب د في الب ج. هتستفيد ايه من المعلومة دي؟ هتستفيد ان الألف ب تربيع اللي هي 30 تربيع اللي هي 900 يعني، بتساوي الب د بكام؟ بس في الب ج كلها عبارة عن الب د زائد الدال ج، فتبقى عبارة عن س زائد 32. فدي كده هتدي لك 900 بتساوي س في س بس تربيع زائد 32 س. فكده عشان تحلها تحطها على الصورة العامة دي، معادلة تربيعية، معادلة من الدرجة التانية. فكده هيبقى عندك الس تربيع زائد 32 س اللي هما الطرف دول، ودي هتعدله من ناحية تانية تبقى ناقص كام؟ ناقص 900 بتساوي كام؟ بتساوي 0. فانت كده هتحل الموضوع دوت. عايز تحل معادلة من الدرجة التانية، الألف ب1 والب ب32 والجيم بتساوي كام؟ سالب 900. بس أنا بصراحة هروح أحلها بالآلة الحاسبة عشان أنجز، عشان أنا بشرح لك الفكرة مش هقعد أجري ورا الأرقام. فالألف ب1 والب ب32 والجيم بسالب 900، هيطلع لك إن إما س بتساوي 18 وإما س بتساوي سالب 50. فالسالب 50 دي أكيد مرفوضة، لأن الب ده مستحيل تطلع بسالب 50. فكده أنت عرفت إن الس بكام؟ ب18. خلي بالك إن إحنا محتاجين في الآخر نجمع س زائد ص، فكده هكتب النتيجة تساوي 18 زائد كام؟ لسه عايزين نطلع قيمة الإيه؟ الصاد. فكمان الصاد ده هو العمود، وإحنا جبنا الس خلاص بقت بكام؟ ب18. تمام؟ فالمفروض برضو ان من التشابه بتاع المثلثات دي هينتج ان الالف د تربيع بتساوي الب د في الدال ج. الالف د تربيع اللي هي الصاد تربيع بتساوي الب د ب18 في 32. ف 18 في 32 بتساوي 576. هناخد لها الجذر، هتطلع إن الصاد بتساوي 24 سنتي. فكده هنيجي هنا 18 زائد 24 هتدينا 42، تبقى الإجابة رقم ج. تمام؟ في رقم 5 بيقول لك الزاوية التي قياسها 585 بتكافئ في الوضع القياسي الزاوية التي قياسها كام؟ طبعا قال لك في الوضع القياسي يبقى احنا لازم نحط الزاوية تكون محصورة بين الصفر والكام؟ وال300 وإيه؟ و60. تمام؟ فأنا شايف إن الزاوية 585، فهمسك الآلة الحاسبة 585 وأطرح منها 360، أفضل أخفضها لحد ما تبقى رقم هنا. فلو طرحت منها 360 بس هتدي لك 225 درجة، فدي زاوية بتكافئها. ال 225 درجة هي رقم إيه؟ رقم ج. يبقى إجابة رقم 5
هتبقى ج. بعد كده رقم 6 الزاوية التي قياسها سالب 870 تقع في الربع الكام. ما طالما الزاوية بالسالب 870 عشان أعرف هي في الربع الكام هحاول أحطها على الشبكة التربيعية المتعامدة، يعني هحاول أوصلها برضو لزاوية بين الصفر و 360، يعني السالب 870 دي هجمع عليها 360 وأجمع عليها كمان 360 لحد ما تديني رقم بالإيه؟ بالموجب عشان أعرف أحكم عليها ببساطة يعني. فهتديني 200 وكام؟ 210. الزاوية 210 دي هتلاقيها واقعة في الربع الكام؟ في الربع التالت، فالإجابة هتبقى رقم ج. في رقم 6 برضو هتبقى رقم ج. تمام. بعد كده رقم 7 بيقول لك إذا كان س زائد ص ت بتساوي 1 زائد ت كل أس كام؟ أس 4. فالمفروض ده تساوي بين عددين مركبين برضه، فمش هقدر اعمل بينهم علامه التساوي واعرف الجزء الحقيقي بيساوي الجزء الحقيقي والجزء التخيلي بيساوي الجزء التخيلي غير لما احط البارت ده كده في ابسط صوره. وبيقول لك ان السين وصاد اعداد حقيقيه، وكمان عايز السين ناقص الصاد، يعني طلع السين وطلع الصاد وطرحهم من بعض. فالمفروض هنا همسك الواحد زائد الت أس كام؟ أس 4 دي، وأقول إن هي عبارة عن 1 زائد ت تربيع في 1 زائد ت تربيع، وأروح أعمل 1 زائد ت كل تربيع ديت لوحدها الأول، وكده كده التانية هتبقى زيها، فأنا هشتغل على دي بس. فالمفروض إن الواحد زائد الت كل تربيع، خلي بالك أنا رايح هنا للواحد زائد ت كل إيه؟ تربيع لوحدها، هتساوي 1 تربيع بواحد، وهنا الأخير تربيع فهتبقى ت تربيع بالموجب، والأول في التاني في 2 فهتبقى عبارة عن 2 ت. تمام. فهنا 1 زائد 2 ت ناقص كام؟ ناقص 1، لأن الت تربيع ديت قلنا مليون مرة بكام؟ بسالب 1. فكده السالب 1 مع الواحد هيطيروا هيطلع لك كام؟ 2 ت. فكده الواحدة 1 زائد ت كل تربيع بتدي لك كام؟ يعني من دي كده، من دي هنا كده الواحدة بس كده الواحد زائد ت كل أس 4 هتساوي 2 ت في 2 ت كمان. فالمفروض إن 2 في 2 بكام؟ ب4، وت في ت بت تربيع، فالت تربيع دي بسالب 1، يبقى أنت كده عندك سالب 1 في 4، يعني عندك سالب 4. حلو. فكده أنت عندك الحوار ده كله بقى بيساوي كام؟ بيساوي سالب 4. فكده السين زائد الصاد ت بتساوي سالب 4، يعني كده مفيش جزء تخيلي أصلا. فكده المفروض إن السين اللي هو الجزء الحقيقي بيساوي سالب 4، وجزء التخيلي اللي هو صاد ت بيساوي 0، فبالتالي الصاد بتساوي 0 والسين بتساوي سالب 4. فالسين ناقص الصاد بكام؟ يعني السين سالب 4 ناقص 0 هتساوي سالب 4، فالإجابة هتبقى رقم د. رقم 8 بيقول لك 2 زائد ت زائد ت تربيع زائد ت أس 3. تمام. هنعملها مثلا هنا الاتنين كده كده رقم، والت كده كده انت مش هتعرف تتصرف فيه، لكن الت تربيع بكام؟ بسالب 1. تمام. والت أس 3 بسالب ت، فالت هتطير مع السالب ت، و2 ناقص 1 بكام؟ ب1، فالإجابة هتبقى رقم ب. رقم 8 هتبقى الإجابة ب. تمام. بعد كده ندخل نمسح وندخل على رقم 9. فبيقول ايه بقى في رقم 9؟ القلم. رقم 9 عندك 12 ناقص 5 ت أس 17 في قوس ناقص 7 ناقص جذر السالب 81 بتساوي. خليني افهمك برضو ان انا عندي مشكله في القوس دوت في الت اس كام؟ في الت اس 17. فالت اس 17 المفروض انها بتساوي، همسك الاله الحاسبه. تمام. هعمل ت اس 17 يعني ال 17 اقسمها على الاربعه، لان احنا عرفنا ان هي بتتكرر كل 4. لا، فمش هتدي لك رقم صحيح، هتدي لك يعني ال 17 على الاربعه هتدي لك 4 وربع تقريبا. تمام. فرقم مش صحيح، فهعتبر ان ت اس 13 17 دي عباره عن ت اس 16 في ت.
فالت أس 16 طبعا 16 بتقبل القسمة على الأربعة، فكده هتدي لك 4 ت أس 4 مضروبين في بعض، فكل ده كده هيدي لك واحد في ت بكام؟ بت. فكده كأن الراجل بيقول لك عايز 12 ناقص 5 مكان الت أس 17 هكتب ت ناقص 7 ناقص. المفروض برضو إن جذر السالب 81 دي بتساوي جذر 81 في جذر السالب 1. تمام؟ فجذر 81 دي ب9 وجذر السالب 1 دي بت، فأنا أقدر أشيل البارت ده كده وأكتب مكانه كام برضو؟ 9 ت. فكده 12 ناقص 7 بيساوي، لأن أنت بتطرح الجزء الحقيقي من الحقيقي والتخيلي من ناقص التخيلي، ف12 ناقص 7 بتساوي 5. تمام؟ والسالب 5 ت، هعملها لك هنا عشان بس إيه دي بتلخبط. السالب 5 ت ناقص اللي هنا ده، هو الناقص الثابت اللي في المسألة، ناقص كام؟ السالب 9 ت، فهيدينا سالب ت سالب 5 ت. تمام؟ سالب في سالب بموجب 9 ت، ف9 ت ناقص 5 ت ب4 ت، فيبقى انت عندك هنا 5 زائد 4 ت، فالإجابة هتبقى رقم ج. تمام؟ بعد كده نخش على مسألة رقم 10، بيقول لك في الشكل المقابل الألف ب بيوازي الدال ه والجيم د بتساوي 3 والألف ج دي بتساوي 6 والب ج بتساوي 4 سم، فإن الجيم ه، فين الجيم ه؟ الجيم ه دي بكام سنتي؟ بسيطة. المفروض إن الزاوية دي في المثلث ج ه د بتساوي الزاوية دي في المثلث ب ج أ بالتقابل بالرأس، وبما إن الب أ بيوازي اله د فده معناه إن الزاوية دي بتساوي الزاوية دي بالتبادل، الزاوية اكس دي بتساوي الزاوية اكس دي. تمام؟ وأكيد الزاوية صح دي بتساوي الزاوية صح دي. فالمفروض كده إن أنت عندك المثلث ج ه د بيشابه المثلث ج أ ب، وهينتج إيه؟ إحنا عايزين نجيب الجيم ه، فالجيم ه على الجيم أ بتساوي اله د على الألف ب. خلاص بقى الترتيب ده احنا عرفنا من الموضوع ده. هنا ج د هما دول ج د على الجيم ايه؟ الجيم ب. اله د دي ولا هو طالبها ولا هو مديها لك، والالف ب برضو ولا هو طالبها ولا هو مديها لك، فكده كل اللي هنعمله الجيم ه هو طالبها، الجيم ه على الجيم أ بكام؟ الجيم أ ب6 بتساوي الجيم د بكام؟ ب3 على الجيم ب بكام؟ ب4. فهنعمل مقص، هيطلع عندك إن 4 من الجيم ه بتساوي 3 في إيه؟ في 6. فهنقسم هنا على 4 ونقسم هنا على 4، فدول هيطيروا، هيطلع لك إن الجيم ه بتساوي 9 على كام؟ على الاتنين اللي هي بتعادل كام؟ 4 وإيه؟ 4.5. فالإجابة بتاعتك مش 5.4، هو برضه نمس، بص بيوقعك إزاي. فهنا تبقى الإجابة رقم ب. تمام؟ رقم 11 بيقول لك إذا كان السين زائد ت ص، يعني عدد مركب أهو، بيساوي 26 على 3 ناقص 2 ت، فعشان تساوي عددين مركبين ببعض لازم برضه تروح تحط الحد الطرفين، الطرف اليمين والطرف الشمال في أبسط صورة. فالطرف اليمين في أبسط صورة جدا طبعا، ده دي الصورة العامة أصلا، يعني دي الصورة الجبرية أصلا بتاعت العدد المركب. فأنت محتاج تمسك 26 على 3 ناقص 2 ت دي تحطها في أبسط صورة. بعدين نشوف بقى هو عايز إيه. 26 دي على 3 ناقص 2 ت هتضربها أنت في الإيه؟ في المرافق طبعا، لأن أنت عشان تخلص من العدد المركب اللي تحت ده تضرب في المرافق، لأن أنت لما بتضرب عدد مركب في المرافق بتاعه بيدي لك عدد حقيقي زائد 2 ت. فكده أنت عايز تضرب ده
في ايه؟ في ده وده في 26. فالمفروض يطلع لك ايه؟ 26 في 3. خلينا سايبينها بس 26 دلوقتي، يمكن ربنا يكرم مثلا كده وايه وتختصر مع تحت ولا حاجة. زائد 2 ت ده البسط، والمقام ده يعتبر فرق بين مربعين، فكده التلاتة بكام؟ بتسعة، وادي الناقص، وهنا كده 4 ايه؟ ت تربيع. فالمفروض ان الت تربيع دي بسالب 1، فالسالب 1 دوت هيخلي دي ايه؟ هيخلي دي موجب. فتسعة زائد 4 تطلع بكام؟ ب13. فدي 13 ودي 26. 3 زائد 2 ت، فكده على 13 فيها الواحد، على 26 فيها الاتنين، فكده الاتنين دي محتاجة تنضرب في 3 زائد 2 ت، فهتدي لك 6. 2 في 3 ب6 زائد 2 في 2 ب4 ايه؟ ب4 ت. فكده السين بتساوي 6 والصاد بتساوي كام؟ 4. فعايز السين في الصاد، يعني عايز يضرب ال6 في الكام؟ ال4. فال4 في 6 بتساوي 4 وكام؟ و20. طبعا الناس كلها، مصر كلها يعني عارفة إن أنا مش حافظ جدول الضرب، فكده دي ب24. في الإجابة هتبقى رقم 11. تمام. مضلعان متشابهين، النسبة بين طولي ضلعين متناظرين فيهما 3 إلى كام؟ إلى 4. فمثلا أدي ضلع على ضلع، دي النسبة بينهم يعني 3 على 4. فمحيط الأصغر، فطبعا الضلعين على ضلعين هي برضو إيه؟ محيط على محيط، فهتكتب هنا محيط الأصغر هنا 15، والمحيط الأكبر دوت مثلا لو سميناه س، فهنعمل مقص يبقى 3 في س ب3، س بتساوي 4 في كام؟ في 15. لو قسمنا المعادلة دي على 3 عشان خاطر نطلع السين لوحدها، فدي هتبقى فيها الواحد، ودي 15 على 3 فيها الخمسة، فهتطلع السين بتساوي 4 في 5 بكام؟ ب20. يبقى كده الإجابة رقم ألف. بصراحة الامتحان ده أسهل من اللي فات. تمام؟ أو ممكن عشان أنا مش واجع دماغي شوية يعني. ندخل على الأسئلة الإيه؟ المقالية. فالأسئلة المقالية نوسع الدنيا كده إيه عشان نعرف نحل. ففي الأسئلة المقالية يقول لك رقم 1 هنروح نحل دي، رقم 1 دي هنحلها تحت في الواسع هنا. أنا كل المسائل اللي اختر دي المقالية دي هحلها تحت هنا. يقول لك س تربيع ناقص 4 س زائد 5 بتساوي 0 في مجموعة الأعداد الإيه؟ المركبة. فالمفروض إن القانون العام بيقول إن السين 1 و2 بتساوي سالب، بما إن هي معادلة من الدرجة التربيعية طبعا من الدرجة التانية، يعني سالب ب موجب أو سالب جذر الب تربيع ناقص 4 ألف ج على 2 ألف. والمفروض برضو إن إحنا عارفين إن الألف هو معامل س تربيع، فالألف بيساوي 1 والب بتساوي سالب 4 والجيم بتساوي كام؟ بتساوي 5. فلو عوضت في القانون العام هيطلع لي إن الحل الأول والتاني بيساوي سالب ب، يعني سالب 4، فهتبقى بموجب 4 موجب أو سالب جذر الب تربيع، يعني سالب 4 تربيع بكام؟ ب16 ناقص 4 في 1 في 5 على 2 في 1. فكده الحل الأول والتاني هيساوي 4 موجب أو سالب جذر 16 ناقص 4 في 1 في 5 بكام؟ ب20 على الاتنين، فده هيساوي 4 موجب أو سالب جذر السالب 4 على 2. فكده هيساوي 4 موجب أو سالب جذر ال4 دي، لو جذر ال4 دي بتساوي جذر 4 في جذر سالب 1، فجذر ال4 ب2 وجذر السالب 1 بت، فتبقى موجب أو سالب كده 2 ت على الاتنين. فأقدر آخد من البسط 2 عامل مشترك، فيبقى هنا 4 على الاتنين فيها الاتنين. تمام. وموجب أو سالب 2 على الاتنين فيها الواحد، فيتبقى ت على كام؟ على 2. فدي هتطير مع دي، هيتبقى من الحل الأول والتاني
بيساوي 2 موجب أو سالب ت. فإذا هو كان طالب مجموعة حل، في مجموعة الحل في كاف الأعداد المركبة بيساوي المجموعة 2 زائد ت و 2 ناقص ت. هو مش طالب مجموعة حل، هو عايز الحل، فأنت لو سبتها له كده صح برضو، ولو لو كتبت له مجموعة الحل يبقى ميرسي جدا ليك يعني. وكده خلصت المسألة رقم 1. مسألة رقم 2 بيقول لك اكتب قياس أصغر زاوية بقياس موجب وزاوية أخرى بقياس سالب تشتركان في الضلع النهائي للزاوية التي قياسها كام؟ سالب 135. فالزاوية اللي هي، طب نيجي نجيب مثلا خط من ده كده، ادي مثلا ده محور السينات، وادي مثلا ده محور الصادات، تمام. وبيقول لك ان الزاوية قياسها سالب، يعني هتعدي من تحت كده، هتمشي تحت كده، فدي كده سالب 90، يعني هي هتبقى تقريبا حاجة في الرينج ده كده، تمام. فبيقول ايه الراجل؟ بيقول ان القياس ده كده سالب ايه 135، فهو خلاص السهم نفسه بيدل على ان هي سالب، لان هي ماشيه مع عقارب الساعه كده، دي كده 135. فبيقول لك اكتب اصغر زاويه بقياس موجب وزاويه اخرى بقياس سالب. بص هي اصلا سالب 135، فانا باختصار يعني مره هجمع عليها 360، وطالما هو عايز زاويه سالبه تانية فهطرح منها مره كمان 360. فالمفروض ان 135 بالسالب، يعني سالب 135 زائد 360 هتساوي كام؟ 200 وايه؟ 225 درجة. وزاوية تانية ده كده أصغر قياس موجب، لأن أنت لو زودت كمان 360 هتبقى كده رحت لقياس موجب مش أصغر حاجة. والسالب 135 دي زي ما هي سالب برضه هتطرح منها 300 وإيه؟ و60 هتدي لك سالب 495 درجة. وبدا كده قياس أصغر قياس موجب، وده كده قياس سالب تاني، تمام. بعد كده السؤال رقم 3 قبل الأخير، أ ب ج مثلث أ ب بتساوي 8 سنتي، والألف ج بتساوي 10 سنتي، والب ج بتساوي 12 سنتي. فأنا هروح أرسم مثلث أهو، تمام. بيقول لك ان الالف ب ج مثلث فيه الالف ب بتساوي، يعني لو ده هنسمي دي مثلا الف ودي ب ودي ج، تمام. فواضح ان الالف ب ب8 والالف ج ب10 والب ج دي بكام؟ ب12. فواضح ان الب ج دي هي اكبر حاجه، والالف ب دي 10، يعني الالف ب دي كده، الالف ب دي ب8 والألف ج ب10 والب ج بكام؟ فكده الدنيا ايه نسبيا معقولة، يعني بقى ده ألف وده ب وده ايه وده ج. ده كده هو قال لك إن الألف ب ب8 سنتي، وقال لك إن الألف ج دي ب10 سنتي، وقال لك إن الب ج دي كلها بكام؟ ب12 سنتي. الب ج كلها من أول هنا لغاية هنا، عشان ممكن يكون في أي تجديدات يعني في المسألة. بيقول لك ان اله بتنتمي على الالف ب، يعني في نقطه هنا، وقال لك ان الف ب ده، ركز في التفاصيل الصغيره دي والله بتفرق كتير قوي. بيقول لك ان هي قطعه مستقيمه، يعني واضح ان اله ديت جوه الالف ب، اللي هي بره من ناحيه الالف ولا هي بره من ناحيه الجيم، هي جوه هنا، بحيث ان الالف ه بتساوي 2 سم. فطبعا الالف ب دي كلها كده نصها كده يبقى هنا كده، دي 4 ودي 4 ونصها هنا كده، فاعتبر مثلا الايه اله هتبقى هنا كده، هي 2 سنتي الألف ه. وكمان بيقول لك إن د بتنتمي للب ج، يعني د هنا، بحيث إن الب د بتساوي 4 سنتي، فهي كده كأنها متقسمة إيه 3، لأن هي طولها 12. فكده اله هنا دي كده د، فكده اله د
نعملها بالاسود مثلا. اله د اهي، اله د هنا كده. تمام، خير يا باشا. ودي 4 سنتي، 4 سنتي اللي هي الب د بس. اثبت ان المثلث ب د ه، المثلث اللي هو نعمل الستامب كده، نعمل الموضوع ده هنا. المثلث ده تحديدا كده، مش عايز ابوظه اكتر من كده، بيشابه المثلث ب أ ج، ب أ ج اللي هو الكبير، يعني الكبير كله. تمام، يعني هو عايزنا نثبت ان المثلث ب د ه بيشابه المثلث ب أ ج. انا بكتب التشابه عشان برضو ايه، احاول يفيدني كتير يعني. فالمفروض ان زاوية ب دي زاوية مشتركة في الايه، في المثلثين ب د ه. انا لو اثبت ان الب د على الب أ بتساوي الد ه على الألف ج بتساوي الب ه على الب ج، يبقى أنا كده أثبتت التشابه. فالب د بكام؟ نعمل كل واحدة لوحدها، يعني دي كده لوحدها كده بكام؟ فالب د بتساوي 4، والب أ كلها دي كلها كانت ب8. تمام، يعني ال8 دي كانت بتاعتها كلها عشان ايه متلخبطش نفسك يعني. فكده الب أ ب8، يعني كده النسبة دي بتساوي كام؟ بتساوي نص. انت تختصر على 4 فيها الواحد، على 4 فيها الاتنين. طب النسبة دي اللي هي د ه، د ه على الألف ج. تمام، الدال ه بكام؟ الدال ه مش معاك. طب الألف ج معاك، الدال ه مش معاك، والألف ج معاك بكام؟ ب10. تمام، فاحنا ما أثبتناش منها حاجة أهو. عايزين أملنا بقى كله دي الب ه. تمام، الب ه بكام؟ الب ه مع اله أ ب2، يبقى الب ه بكام؟ ب8 ناقص ال2 يعني بكام؟ ب6 على الب ج. الب ج كلها بكام؟ ب12. ففعلا النسبة دي بتساوي كام؟ بتساوي نص. يبقى أكيد المثلثين دول متشابهين. أنت عندك قياس زاوية ب زاوية إيه، أو زاوية ب يعني زاوية إيه؟ زاوية مشتركة. تمام، إذا المثلث هيشابه المثلث، وهينتج ايه بقى؟ ان الدال ه على الالف ج كمان بتساوي نفس الايه، نفس النسبه، بتساوي نص برضو، لان انا عيني لامحه كده ان هو عايز كمان طول الايه، الدال ه. فالمفروض ان انا اعمل مقص هنا، فالاتنين دال ه بتساوي 10، فهقسم على الاتنين، يبقى كده الدال ه بتساوي كام؟ بتساوي 5 سنتي. تمام، وبيقول لك كمان اثبت ان الشكل أ ج د ه، أ ج د ه شكل رباعي دائري. الشكل ده اللي هو، تعالى ننقطه لك كده بأي حاجة، مثلا باللون مش عارف ده تركواز ولا ايه، عشان عندي عمى ألوان والله. ادي ده كده. اثبت ان الشكل ده رباعي دائري. الب د ه، الب د ه المفروض ان انت من التشابه برضو يعني خلاص الزاويه دي اصلا كانت زاويه مشتركه. المفروض ان كمان من التشابه، المفروض ان زاويه ب في المثلث ب د ه بتساوي زاويه ب في المثلث أ ج ه. المفروض ان زاويه د في المثلث ب د ه اللي هي الزاويه دي تحديدا، هنجيب بس لون تاني غير الحزين على عينه ده. الزاويه دي اللي هي زاويه ب د ه بتساوي قياس زاوية أ في المثلث الكبير، اللي هي بتساوي زاوية ب أ إيه؟ أ ج. فالمفروض إن الزاوية دي تمام بتساوي الزاوية دي
فكده المثلث ده إذا الشكل ألف ج د ه رباعي دائري، يعني في دايرة هتترسم تمر بالرؤوس ألف ه د ج، وده من خصائص الشكل الرباعي الدائري، إن أنت لو أثبتت إن الزاوية الخارجية دي بتساوي الزاوية المقابلة للمجاورة ليها، تمام، يبقى المثلث، يبقى الشكل ألف ه د ج ده ممكن إنك ترسم دايرة تمر برؤوسه. خلينا نجيب لون حزين كده شوية أكتر عشان بس ما نبهدلش الدنيا. يعني اعتبر مثلا هيبقى في سنتر مثلا هنا، وفي دايرة يعني بتمر بالشكل ده من بره كده، تمام. ده السؤال رقم 3. والجزئية دي كده مشهورة برضو شوية في الامتحانات، لما بيحب يرخم بيحب يجيبها يعني، تمام. بعد كده نخش على السؤال رقم 4. مثلثين متشابهين النسبة بين محيطيهما 3 إلى كام؟ إلى 2. طبعا مثلثين متشابهين مثلا هنسمي المثلث الأولاني مثلا 1، تمام، ونسمي المثلث التاني مثلا 2. فأنت عندك المثلث مثلا 1 بيشابه المثلث 2، فالنسبة بين محيطهم يعني كده النسبة بين أي ضلع، يعني ده أصلا يعتبر معامل تشابه 3 إلى إلى 2. فواضح إن المثلث 1 هو الكبير، تمام، مثلث 1 هو الكبير والمثلث 2 هو الصغير، ومجموع مساحتيهما بتساوي كام؟ 130. المفروض إن أنت عارف برضو إن مساحة المثلث الأولاني على مساحة المثلث التاني بتساوي النسبة بين محيطهم أو النسبة بين أي ضلعين فيهم تربيع، بس الضلعين يكونوا متناظرين يعني. فكده أنت عارف إن المساحة على المساحة بتساوي 3 ب9 على 4، تمام. فكده هنقول إن مساحة المثلث الأول، ما هي دي نسبة وتناسب بين المساحة يعني، بتساوي 9 في ثابت، ولنفترض الثابت ده اسمه س، ونقول إن مساحة المثلث التاني بتساوي 4 في س برضه، في نفس في نفس الثابت، 4 في في س. فهو بيقول لك إن مجموع مساحتيهما بتساوي كام؟ 130. اللي خلاني أروح أصلا أعمل القصة دي هو إن أنا عارف إن مجموع المساحتين كمعطى مديهولك يعني ب 130 سنتيمتر مربع. فكده المفروض إن مساحة المثلث الأول زائد مساحة المثلث التاني بتساوي كام؟ بتساوي 130 درجة. فالمفروض كده إن مساحة الأول إحنا قلنا هنفرضها ب9 س، زائد مساحة التاني عبارة عن 4 س بتساوي كام؟ بتساوي 130. ف9 س زائد 4 س بتساوي 13 س بتساوي 130. فهنقسم على 13. خلي بالك ان احنا كده هنبقى جبنا جبنا ان السين بتساوي كام؟ بتساوي 10. السين دي مش مساحة المثلث، مش مساحة اي حاجة فيهم، ده مساحة الاول. هترجع تعوض هنا عن كل سين بكام؟ ب10. يعني عايز تجيب مساحة المثلث الاولاني هتساوي 9 في مكان السين كام؟ 10، هتساوي كام؟ 90 سنتيمتر مربع. ومساحة المثلث التاني هتساوي 4 في 10، فهتساوي 40 سنتيمتر مربع. وبكده نبقى احنا خلصنا الاختبار التاني، الاختبارات الشهرية بتاعت شهر أكتوبر. وإن شاء الله يعني حاول أحل لكم أكتر أو أعمل لكم مراجعة. تابعونا بقى دايما. السلام عليكم.